على موزاييك FM. رمضان السنة عندك عمل جديد، تونس 2050، مش كيما الأعمال الكل. معناها مش نحكيو على عمل درامي بالاساس، نحكيو على عمل en 3D، culture جديده، خلينا نقولوا جديدة قديمه، parce que من 2009 موجودة 2050، ولكن نحكيو على عمل يدخل في المنافسة مع اعمال من نوع اخر. كيفاش ترى التجربة هذه بالنسبة لك انت مرام؟ ساعة انت كنت تحكي على الاعمال، انا نقول mais vraiment في التلفزة التونسية c'est le seul عمل اللي ما يشبهش لحتى عمل، يعني نتاع il est unique en son genre, ce projet de 2050 qui est déjà existant depuis maintenant 10 ans je crois. Donc et en se retrouvant dedans، يعني أنا c'est waouh، franchement j'ai déjà dit ça، اللي هي l'expérience tant attendue، يعني كيما اي ممثل، le comédien يحب يعيش هالتجربه تاع يعمل voix off وكل. يا اخي جاتني ما استنيتهاش الحقيقة جمله. ما استنيتهاش. Je ne m'y attendais vraiment جمله، je m'y attendais جملة ما استنيتهاش. L'invitation كي جاتك قبلتها وعينك مغمضه وقعدت صبرت في عقلك، خذيت décision في عقلك؟ Direct قلت نحب franchement، يعني alors que في اعمال اخرى تاخذ وقتك وتخمم وتشوف سيناريو درا شنو. Direct قلت ايه، direct تاع قمت نعيط. En plus جاتني وقتها dans une période صعيبة شوية وين درا كيفاش، donc c'était vraiment ما استنيتهاش، الحمد لله. ما استنيتهاش. تونس 2050 une série d'animation لقات نجاح كبير من عام 2009، ترجع في الموسم الجديد السنه، والموسم الجديد راهو بدا من هنا العام اللي فات من موزايك FM. الشخصية اللي اقترحت عليك، خلينا نقولوا تشبه المرام برشا. Physiquement ساعة خاطر 3D عملوها فوتوكوبي انا ظهر لي، donc c'est تشبه لي ساعة. تشبه لك في ال physique، تشبه لك في الشخصية، تشبه لك. تفرجت، voilà، ما ظهرتلكش تشبه المرام هي؟ انا عيطت لها دورا ساعة مش درة. Elle est un peu Dora pour moi، يعني le style، les cheveux، le physique، c'est عملوها بالذمة كيفي انا، هذه حاجة. وثانيا باش نقول لك تشبه لي ولا، انا ساعة حسيت روحي اي اللي طلبوه مني عملته، يعني le personnage خرج وحده en fait نتاع دورا. Donc on voit que c'est une femme. شكون هي دورا؟ راهو هي امراة محترمه وامراة قانون خاطرها avocate وكل شيء، et en même temps هكا حساسة وزعبينه شوية وكل. تشبه كاي امراه، امراة مواظبه كاي امراة يعني، oui. تشبه لك برشا، وزاد صوتك معناها، donc ولا تشبه لك. اكثر، ماكش ترى فيها واللي تحسوا باش تحسها انت تشبه لي ولا، donc. اليوم مرام مريت من مرحلة الصوت والصورة وقدام الكاميرا والسيناريو محفوظ، ثم des expressions على الوجه وحاجاتهم الكل، لمرحلة الصوت وبس. C'est franchement c'est une expérience à part، voilà. أصعب أنا ظهرت لي، مش أصعب mais ما نعرفش، لازمك راهو تعدي الاحساس والدنيا الكل، العبد مش يعني بصوتك هاو، راهو c'est impressionnant franchement، il y a du travail، يعني فما خدمة على ال personnage، يعني اكثر تنزل اكثر، مش كيما الكاميرا، خاطر الكاميرا ديما تعاونك في ال gestuelle وفي ال grimaces و les expressions، donc ماهيش حاجة سهله. اما انا عاونوني برشا راهو l'équipe الكل. Moi j'étais super bien encadrée، j'étais parmi les meilleurs، يعني نتاع les piliers de 2050. وشكون عاونك اكثر في؟ انا le cadre، يعني اللي في les axes نتاعي هو جعفر وقرايه. قرايه. Donc اي، ومعنا سليم. سليم اسماعيل، سليم ولا سليم؟ معنا زوز. زوز، حتى سليم وسليم، وفما المخرج واللي يكتب والكلهم موجودين، donc on est super bien encadré. Et le personnage, juste نحب نقول حاجة خاطر يسألوني نقيته من أول مرة ولا لا. En fait جربنا، خاطر انا عندي كيس نحب نبدل صوتي، اصواتي، جاي باش نقول لك صوتي، عندي مشكلة مع الوي والوا اليوم. والواو والضا زاد. اي، tout ce qui يوشيل ويعيط هذيك. Donc le personnage مش on m'a pas imposé un personnage، خاطر ساعات في les castings يتصور في الدراما ولا on t'impose d'être يعني ce personnage. هذايا خرج وحده هكايا، يعني نتاع هو مرام، mais فيه تنويشه، فيه تفويحه، فهمت؟ خلوني à l'aise، قالوا لي اعمل اللي تحسه، donc voilà. و l'encadrement بالنسبة لل voix off، خاطر نعرفوا ال voix حاجة اخرى، راك باش توصل احساس، باش توصل كلمات، باش توصل des expressions، وهما يسمعوك كهو، خاطر 3D هو اللي بدل لك يعني كان جات مرام في الدنيا ما تعطيش كيما تعطي voix off، خاطر 3D هو اللي يحكم فيك هناك. كيفاش تعاملت مع الشخصية surtout على 3D؟ En fait بين هي ومرام في الدنيا حسيتها هي ارزن. حتى كي تخرج ال son، تخرج ال vocal نتاعها وكل، تخرجوا vraiment في بلاصتو، عرفت كي كاينه نغني وفما طبقات. انا حسيتها هكاكا، تاع ماهيش مرام اللي تحكي OK انا اسمي دره، هي لي انا مرام اسمي دره، يعني فما نعرفش elle est mûre déjà هي دره انسانه. donc oui, il y a eu l'encadrement par rapport à ça. خاطر كيما قلت لك اخترنا les personnages، كل personnage il avait un peu une voix assez différente. Donc اللي خطفت c'était دورا هذايا. بين les deux personnages، ماك تعرف قرايه كيفاش هكا جويست وكل، وجعفر il est posé وكل، donc elle était in the middle. in the middle. تجربة تونس 2050 تفتح الباب اليوم لل industrie نتاع 3D و tout ce qui est animation، خاطر كي نقارنوا مع الدول الاخرى اللي industrie وحدها. كي تقول لي Roi Lion، بيونسي، ويل سميث ودرا شكون، c'est un rêve. ان شاء الله يا ربي، franchement c'est mon rêve، c'est un rêve، c'est l'un de mes rêves. تاع حاجه، je sais pas، ديزني، je sais pas، ان شاء الله je le souhaite. ثم لمعة في عينيك على ديزني، ما نعرفش وين باش تهزنا مرام. ان شاء الله، ان شاء الله ربي. في ال CV هذايا باش تحط مليح، باش تحطها بالبند العريض. كانت محطوطة هي، يا اخي كورينا هردتنا، الكورينا هردتنا. خاطر سمعت عندك زوز بروجيات لبرا و projet. كل شيء بالكتبه. بالطبيعه. خلينا بالستره، tellement هل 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 ما عادش يصير حتى شيء، خلينا بالستره. عاد كل شيء يجينا وحده. اسمع، نحسه يغزر لي نحكي، خاطر نغزر الكاميرا نتاعي، خاطر ما عجبت اول مرة نحل live انستغرام كي نجي للراديو، donc يغزر لي هكا عينيه نتاع متشوق. نحب نعرف زاد كيما برشا ناس. en même temps. برشا ناس يحبوا يعرفوا زاد les projets نتاعك. ان شاء الله ربي يسهل. اسمعني، ياسر تعديت بعام رزين صعيب، سحابه كحلة قاعدة تصفى، كيما ان شاء الله الكورينا سحابتها تبدا وتمشي وترجع لنا الشمس ونرجعوا نحوسوا ونرجعوا نخدموا، donc ça va venir، ما عادش نحب، ça va venir. اول عباد scoop يبدا عندكم. ان شاء الله، قدرة ربي، قدرة ربي.